عرق عليهم وما اعتذرش من الفوق، استقبلوه، ماشي حتى استقبلوه، استقبلوه استقبال الابطال. ثم قال ماذا؟ فرنسا تربطنا بها مشاكل. فرنسا استعمرتنا 130 سنه، 132 سنه. احتلال تاعك الجزائر تقام لك 70 سنه حرب، 70 سنه هما يقتلوا. دول اخرى، شعب مقهور جايع، ما تكلموش عليه خلاص. هنا في خطه لتركيع الجزائر. انا نفهم الديب لما منين يكون ياكل في الخروف تسيل اللعاب نتاعو بالدار يريق، هو ياكل في الخروف يتلدد. اما الخروف ياكل فيه الديب، هو اللعاب نتاعو تسيل، هو يريق ويتلدد لان الديب ياكل فيه. C'est le sommet du masochisme. ما كاش جزائري اللي قادر يدير المايونيز. وش هي المايونيز؟ زيت وبيض وخلطوه، هذا هو. مانيش ضد الاستيراد، انا طلبت من الجزائريين فقط ان الكماليات نصنعوها احنا. واش انا نمشي نستورد المايونيز والكيتشوب وما نعرف واش، ما كاينش جزائري قادر يديرها. فرنسا تربطنا بها مشاكل. فرنسا استعمرتنا 130 سنه، 132 سنه، 130 32 سنه، فيه جرائم بشعه ندارت في هذه البلاد. واش نمحيها انا بكلمه حلوه؟ في عائلات فيه بعض العروش نتاعنا اللي تمحاو نهائيا. الزعاطشه ما بقاش منهم رضيع، ما بقاش. كل المناطق. دوك انا درت معاك 70 سنه حرب، احتلال تاعك الجزائر تقام لك 70 سنه حرب. كل المناطق تاع الجزائر داروا انتفاضتهم لاننا كنا امه. آي كل شيء. قول لي دروك كي راك؟ الجعره فيا بصح نواطي. يا اخي دروك ماك حاسب والو. نقعد موجع وما نموتش. احمد ربي. يا ربي الحمد لله. اللي ما يحمدش ربي راه ما يرضيش. يا اخي دار امك الخاليه. هذا هو. ما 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 كي راسها غليظه. قارن الجزائر بالمحيط نتاعها، ما تشبهش المحيط نتاعها. شنو نقول لك؟ حبس خليه ليا ربي الله يعطيه الحتحات. امين امين. شبكة الطرق نتاعنا ولا واحد عنده. الله يفزد لك الايام. امين. 12 مليون تلميذ قارية كالية شاربة على حسب الدولة. الله يلقيها لك في الحومه. امين. المنظومة الصحية نتاعنا الله يركب له الجدري والبدري. امين. أحسن منظومة في المغرب العربي وفي إفريقيا. الله يعزك مشى هو يحك. آمين. يعيفوه الناس. امين. 100 جامعة ومركز جامعي و12 مدرسة عليا. شعبون بزاف لا. غير هادي الله يعطيه ضربة الكفا. امين. تسمى روحي وروحي. اي روحي وروحي. حنا بالنسبة لنا قضية الصحراء قضية تصفية استعمار. راك تلعب بالنار وراك تلعب بالنار وغادي تخلصها غاليه، والله الا غادي يخرجوك معايا اللبره، سمعتني؟ أنا عمري ما شتمت، ما سبيت، الصحف نتاعنا ما سبوش. انا ما تجبدنيش، انا والله ماني قادر الصوت وانا نهضر، انا والله العظيم كي يضرب قبل ما يضربوني نخبرهم شتا كاين شتا ما كاينش، شنو نعرفوني ما نعرفش. راها في الأمم المتحدة في باب تصفية الاستعمار. انا المهم هنا حبست، انا خاطيني انا خاطيني انا خاطيني، ترافيكيت ترافيكيت وما ربحتش. وقسما بالله العلي اللي نحكموا ما نطالبوا. وليت راجل دروك راك خالعني يا خويا، وليت راجل وهكا و normal. يندم على النهار اللي زاد فيه. هاو كان عينك للهضره، كان مين كانوا هنا كنت وليت راجل كما قلت لك، مين كانوا هنا كنت داير كي الجلبانه وخايف منهم. راها في الأمم المتحدة. تخبرني وتخبرني نيشان، قول لي شكاين بينك وبينهم الله يسهل. احنا ما عندنا حتى مشكل مع المغرب. Normalement واه. ما طارحين لهم حتى مشاكل. راني retard ب10 سنين ولا انت راك لافو. يهاجمني نهاجمو. اش هادي اللي ضربني بصفعه نمدلو الحنك الاخر. كبير صغير متوسط دبر راسك، تمسني نمسك. هذا هو. هذا يجرنا إلى الملف الدولي سيادة الرئيس. وماذا عن العلاقات الجزائرية الفرنسية؟ هل فيه جهود لإعادة العلاقات إلى وضعها الطبيعي سيادة الرئيس؟ اليوم لأول مرة سواء فرنسا ولا حنا on cherche l'apaisement، لأن الصراع اللي كنا داخلين فيه ممكن يتحل. الذاكرة احنا فهمنا بلي الذاكرة ما نسمحش فيها، ترجع للوضع الطبيعي بشرط أن الآخر يفهم. باللي الند للند ماهوش استفزاز عليه، هي صيانة سيادة وطن اللي استشهدوا عليه مثل ما قلت 5,630,000 شهيد من 1830 إلى 1962. ماهوش بالسهل. هي الحال.